سلام سلام. اليوم كما كتشوفوا مشيت لبيم باش نشوف العروض اللي كاينين. لقيت هادو هضروا عليهم بزاف ديال الناس، انا صراحة ما عجبونيش. ال qualité ديال الزاج ديالهم ضعيفه، كتحس بلي غير غتقيسهم غادي يتهرسوا. بالنسبة للثمن كيديروا بالنسبة للكبير، كاين الكبير والصغير، كيديروا فيه الزيت البلدية والزيت الروميه. الكبير داير 55 درهم والصغير داير 45 درهم. خليو لنا الاراء ديالكم و les commentaires ديالكم بالنسبة للناس اللي جربوهم، واش زوينين او لا لا. انا شخصيا ما عجبونيش. سلام سلام. اليوم كما كتشوفوا مشيت لبيم باش نشوف العروض اللي كاينين. لقيت هادو هضروا عليهم بزاف ديال الناس، انا صراحة ما عجبونيش. ال qualité ديال الزاج ديالهم ضعيفه، كتحس بلي غير غتقيسهم غادي يتهرسوا. بالنسبة للثمن كيديروا بالنسبة للكبير، كاين الكبير والصغير، كيديروا فيه الزيت البلدية والزيت الروميه. الكبير داير 55 درهم والصغير داير 45 درهم. خليو لنا الاراء ديالكم و les commentaires ديالكم بالنسبة للناس اللي جربوهم، واش زوينين او لا لا. انا شخصيا ما عجبونيش.